هنا. قلت رياحها وشيل عنها شوية. اشتغلت في كل الورش. صابي وبيليا وعتال. اتخدم للوم تعيشي. أول حد قتلته كان إمتى؟ وكان مين من الضحايا؟ أنا الضحايا عندي كتير يا باشا. انفض غبار الماضي، ارميه، خش في دنيتك الجديدة بقلب جامد. انسى امبارح وخلينا في بكرة. مش سهل تيجي عليا واسكت. الديب الكبير زارع لك شر هتحصد فيه ويحصد فيك. نهايتك قريبة. أنا شيل جبل على كتفي بالحب، وأنا شيلش حبة رمل بالغصب. الدياب عاشتهم من بره رخام. اسمع الكلمتين دول. من جوه سخام. ما تسحري لأبويا يا عمتي. بدل ما نخسر كلنا الجلد والسقط. دول بيقطعوا في بعض. لو الكلام ده لينا يبقى أنت من قاعدينا. جايتك دي خلبطت رسمهم وهتزعزع ملكهم. يبقى تقوم تشوف المصيبه اللي حلت علينا ديت. كتفه وظهره وسنده. بس انا الكبير. لا زين الكبير. يلا وهنبدا اللعبه يا زكريه. جاي منك فعل ولا محرقه كلام على الفاضي؟ اليوم وطالع مفيش واحده تدخل البيت ده غير لما تدخل بادابه. اللي يبص لعيشه الناس تحرم عليها عيشته يا صاحبتي. عاصبه الديب ما ترضاش حد ابدا يعيشها مقهوره. مين اللي علم علينا ودخل في قلب بيتنا وصاريه؟ احنا هين اللي مش هنشوفك كبير، مش هنشوف تاني. لو الاصول ما نفعتش انا ايدي ما تقطعتش. كانه ملكوش رجاله واصل. هطوعك في اي حاجه الا في دم ولدي. مش خايفه على ابنك اللي جاي يقش شقانا؟ اخوك على قده بس مفيش حد قده. مقارنه؟ مفيش مقارنه. انا بابا المجال.